السلام عليكم. نتمنى نكون لقيتكم بألف خير وصحة وسلامة. اليوم غادي نصاوب معكم واحد الحريشة ديال الدار كطيب غير في المقلة العادية إلا ما كانش عندكم مقلة ثقيلة، وكتجي لذيذة وبنينة بحال ديال الزنقة. مكونات ساهلين وبساط وكتوجد دغيا. ومن بعد ندوزو لحكاية اليوم. مقاديرنا ساهلين وبساط. غادي تجيبي يا لاله 2 كيسان د العنبة ديال السميدة رقيقة، وتضيفي لهم كاس واحد من السميدة الغليظة باش تجينا الحريشة بحال ديال الزنقة. نعطيوهم شوية ديال المليحة، والملحة كتبقى على حسب الذوق. انا درت هنايا معلقة صغيرة ومعلقة ديال السكر سنيدة، ومن الافضل تعوضوه بالعسيلة. مبشور الحامض كيعطي النسمة والبنة، ونسكر الزويته بلدية باش تجينا شوية صحية. حرشنا اليوم كتجي بحال حرشة الزنقة، لذيذة وبنينة ومقرمشة، والأهم من هادشي مكتجيش مدقصة ولا غليظة، كتجي خفيفة ظريفة. والأهم من هادشي مقاديرها بساط وبلا تكلاف. ومن بعد يا سادي كنهزو مقدار ديال نص كاس العنبة ديال السميدة باش نفندو بها الحريشة. وهنا غادي نضيف معلقة صغيرة ديال خميرة الحلويات، كندخلوها مزيان في ديك السميدة حتى ما يبقالهاش الاثار. ومن بعد كنجيبو 2 كيسان ديال الماء، والميزان كلها وميزانو. كاين السميدة اللي كتشرب دغيا وكاين اللي لا. ضيفي كاس وعينك ميزانك، خلطيها مزيان وما تخافيش، راه دغيا غادي تجمع راسها وما تبقاش هكا ميها. ونصحك نصيحة، ما تعجنيها ما تلكيها، غير سبيعاناتك هكا خاصها تكون خفيفة وظريفة. ونجيبو شوية ديال الزبيدة وندهنو المقيلة ديالنا، حيت حنا ما عندناش المقلة الثقيلة. ايوا اللي ما عندوش المقلة الثقيلة ما ياكلش الحريشة تجي لذيذة وبحال ديال الزنقة. ندهنوها هكا مزيان، ومن بعد نفندوها بشوية ديال الزبيدة. ايوا يا سيادي نفندو حريشتنا مزيان ونقدوها مزيان، ونديروها الطيب على درجة الحرارة شوية مرتفعة باش ما تجيناش الحريشة ديالنا مسمكة. ايوا راه الفيديو شارح راسو براسو، وخلينا ندخلو في الموضوع ونحكيو حكاية اليوم. كان يا مكان وما يحلى الكلام غير بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان الخير في كل مكان، وكانت الريشة تقهر الميزان، وكان العمى يتخطى الصوار والحيطان، وكان واحد الصياد كل نهار يمشي يصيد الحوت. كان الحوت هو غداه وهو عشاه. وواحد النهار صحابو كانوا معاه وشوية وما يتحسبوا عليه، حيت شافوه كل مرة فاش كيصيد الحوت إلا طلعت له الحوتة الكبيرة حيدها من الصنارة ويلوحها في البحر، وإلا كانت الحوتة صغيرة كيخليها ليه. قالوا له علاش كدير هادشي؟ راه الصياد كيفرح وينشط إلا صيد الحوت الكبير، ماشي إلا هو يخلي غير الصغير. جاوبو قال أنا عندي غير المقلة الصغيرة، هي اللي تقدر تطيب لي الحوت الصغير، داكشي باش كنلوح الكبير. كان ما يتصدقش هاد الحكاية، ولكن راها واقعية وعايشينها في حياتنا اليومية. كل نهار كنديرو مدار الصياد، حنا كنلوحو الأفكار الكبيرة والأحلام الزوينة والاحتمالات الممكنة اللي تقدر توصلنا لعيشة أحسن من اللي عايشينها، ولكن كنلوحوها مورا ظهورنا باعتقادنا الخاطئ أنها صعيبة علينا ومحال نوصلها، وما عندناش الزهر كيف ما كنقولو ديما. حالنا حال الصياد، كيقدر يصيد أفضل الحوت، لكن تفكيره المحدود خلاه يشوف غير المقلة الصغيرة اللي ما تهزش الحوت الكبير.
ما قدرش يشوف، في ديك الحوتة ممكن تقطع وتطيب في المقلاة الصغيرة، أو ممكن يشويها بلا ما يحتاج المقلاة. وهذا الشيء كينطبق علينا في أشياء أكثر أهمية. راه حنا نقدروا نعيشوا سعداء في حياتنا وبشكل أجمل وأفضل وأكثر فاعلية وأكثر من اللي كنتخيل. على هذا الشيء خاصنا نفكروا بشكل أكبر ونحلموا بشكل أفضل ونتوقعوا نتائج زوينة وندعيو الله يعطينا أكثر. شنو يوقع إلا لحتي عليك المقلة الصغيرة اللي كتقيس بها أحلامك وطموحاتك وبدلها بمحلة كبيرة؟ شنو يوقع إلا تقربتي من الله وبكل ثقة وأمل أنه يعطيك أكثر؟ وما نساوش حديث الرسول صلى الله عليه وسلم فاش قال: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس الأعلى. شنو يوقع إلا الحاجة اللي ما عطاتكش بدلها؟ ما تبقاش حاصر راسك في نفس البلاصة وتقول أنا منحوس وما عندي زهر. وسعى يا عبدي وانا نعينك، خلي أفكارك تزيد تكبر وبحث وقلب، راه تلقى راسك وانت كتسعى الخير في حياتك. ربي أي وجهك وأي عينك، وما تحكمش على راسك بالفشل ومحال توصل. وكيف ما قال القراقي: ديروا النية.